I was pissed at you. Now here's what I'm gonna do. I know a debt to love has been paid. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Total, partenaire du football africain. تبارك الله وصلى عن بي يعني ما شاء الله عليهم اسد الاطلس لاكوب ديالنا ديما مغرب لاكوب ديالنا يس ديلو ماروك فرحه كبيره كبيره لا توصف لان بتشوف منتخب بت القوه اداء ونتيجه يعني قدم لك مستوى كبير وبصراحه مشكورين ديما مغرب ومغرب ديما مغرب وكاس مغربيه ان شاء الله وميري دو غاني اون فيت وحنا معاهم جوسكا لا فان وان شاء الله ناخذوا لاكوب على جلا وديما مغرب راه الجماهير فرحانه الحمد لله بالتاهل نتوما النهايه وان شاء الله غادي نمشيو ان شاء الله حتى النهايه ونجيبوا الكاس ونفرحوا جميع الجماهير المغربيه الحمد لله فزنا في الاخر واخا كان الدفاع قوي والحمد لله ديما ناصر المغرب الحمد لله تكلاسينا الاولى وان شاء الله نتمنوا في المباريات الادوار القادمه نقوموا بمجهود اكثر وتكون واحد النظام في الملعب وان شاء الله نفوزوا ونتاهلوا وناخذوا ان شاء الله كاس افريقيا متعونا والنتيجه كانت ساتيسفيزونت الحمد لله ميرسي بوكو ليكيب ناسيونال ماروكان بحي بونو بحي زياش وبحب مرابط الشعب المغربي نقول له كله مبروك شعب اصيل بزاف واعر بزاف وريان التطواني احب احييه احب ريان التطواني اصغر مشجع في المغرب وعلى بكائه ودموعه الغاليه دي دموع غاليه ريان على المغاربه وعلى المصريين كلهم من اثنين الظهر انا حاضر مع المغاربه وديما حاضر مع المغاربه وان شاء الله باذن الله لقاء عربي باذن الله واللي يكسب نقول له مبروك ان شاء الله باذن الله وديما مبروك الحمد لله احنا خوت وهادشي اللي قال حتى احنا كنقولوا عليهم غير خير وتبارك الله عليهم حبيبي وشكرا حتى اوفر شكرا للمغرب كامل والله العظيم حتى اوفر 2012 في 2012 استضافوني المغاربه والله العظيم على راسهم والله العظيم ان شاء الله باذن الله باذن الله المغاربه يكسبوا باذن الله الجاليه المغربيه هنا في مقيمه في مصر فرحانه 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 بزاف وفرحه ما تصوروهاش يعني وان شاء الله يا ربي يفرحونا وياخذوا الكاس ويفرحوا الشعب المغربي اللي كيستنى هذا الفوز من زمان من زمان وان شاء الله يا ربي يفرحونا يا ربي تنهني الشعب المغربي بهذا الانتصار الحمد لله اليوم جبنا 3 بوينت كلاسينا تي دو جروب المقابله كانت جميله ضيعنا بعض الفرص في الشوط الاول ولكن الشوط الثاني دخلنا مزيان في الماتش تنهني اللعابه وتنتمنى انه زياش يزيد يدخل في البطوله باش يساعد شويه الزملاء ديالو رسالتنا اخويا الحمد لله على ديك التصويره اللي لاح حشومه انت لاعب ديال المنتخب الوطني حشومه دير ديك التصويره وانت لاعب كبير كنتمنوا منه يقدم الاعتذار للشعب المغربي وشكرا ميرسي ايرفي رينار بصراحه حمر لينا وجهنا كاينين دو زيكيب اللي انا تنشوفهم تيلعبوا مزيان كاين الجزائر وكاين المغرب كل صراحه يعني هادو هما لي دو زيكيب اللي كيلعبوا مزيان وحنا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله لا كوب ديالنا الساقيه الحمرانيه والواد وادي يا سيدي والواد وادي والواد وادي يا سيدي والواد